السلام عليكم. أنا لطيف الزريدي من مواليد 1960 مدينة وزان. غادرنا هاد المدينة هادي بعد وفاة الوالد ديالي الشاوي محمد الله يرحمه. غادرنا المدينة ديالنا مسقط الرأس إلى مدينة سلا، أنا والأسرة ديالي. مدينة سلا تما فين كبرت وترعرعت وقريت الدراسة ديالي ابتدائية وثانوية جوسكا لاج دو 20 ans. على لاج دو 20 ans التحقت بالمعهد الوطني للفنون الجميلة. ديك الوقت كانت يعني مع لا جونيس، وكنا اون فولي شونجي الموند. دونك دخلنا في صراعات مع الإدارة ديال المعهد. كانوا ناس في ذاك الوقت أجيال، صراع الأجيال، ناس قدام كيعرفوش يتعاملوا مع الشباب. ما عليناش، تم الطرد ديالي من المعهد. ومشيت كنحاول نشتغل في بحثت على عمل. لقيت في مطبعة في الرباط بوغ غاني مافي، على امل واحد النهار باش نلتحق من جديد المعهد. الهوايه الرسم ديالي كنت كنرسم depuis l'âge de 5 ans. Donc j'étais encouragé dans cette passion. Je me souviens très bien par سي تويتي الله يرحمه الا كان حي ولا ميت. تويتي يعني الاستاذ ديالي في التحضير. كان في ديك الفتره ما كانش عندنا الحصه ديال الرسم، كنا في الابتدائي الاول. كان هو الوحيد اللي كيخصص لي ديرنيير مينوت ديال لا كلاس كيخصصها لحصه الرسم، وكيقول لنا جبدوا اللوحات ديالكم عملوا شي ديسان بحال هكا سبونطانيمون. الوغ كنت ديما كنرسم. هو كان كيسكن بعيد، كيجيب لا موبيلات ديالو، كان ديما كيبون سون بتي ديج على ليكول اون كلاس، وكيخلي لا باغيت كيخلي لا موتي د لا باغيت كوم ريكومبونس لهذاك اللي غادي يدير لو ميور ديسان. ولا ماجوريتي ديال الناس ديك الوقت كنا كنجيو لا كلاس، كاين الناس ما فاطينش الدراري لا غاب. تيعطينا داك الجائزه. كنت كنخرج ديما تديها اليوم. انا ملي تنخرج تنلقى كلشي تيجري عليا باش يديو لي داك لو بوت بان. دونك جيتي فيغ. كنمشي كنوريه الوالده ديالي الله يرحمها، انا ربحت زعما كاين شي حاجه جيتي فيغ دو سا. السيد هذا جو لي اون اوماج الناس اللي كانوا كيعطيو لو فون دو ميم، مالغري لي كونديسيون دو طرافاي، مالغري الصالير، مالغري المعاناه ديال الرجال التعليم وداكشي، كانوا كيبغيونا بحال ولادهم، كيبغيونا ننجحوا، كيبغيونا بونفان اليوم سي اوت شوز. على اي ما لاج دو 20 التحقت مع المعهد الوطني للفنون الجميله كما قلت لكم. تطرت من جديد، رجعت دونك خديت الدبلوم ومشيت لفرنسا. دونك جيت لهنايا فرنسا في 1988. المعهد التحقت في 1981. دونك هي الفتره اللي دوزت باش نخرج. الباسبور كان داك الوقت ما يعطيو شيء، تاخذ الدكتوراه ما نعرفاش وما تاخذش الجواز السفر. الظروف كانت قاسيه بزاف. المهم اغلبيه ديال كان جو مي سوفيان اغلبيه ديال الدراري اللي كانوا كيمشيو يلتحقوا بالمعهد مساكن، رغم الهوايه ديالهم، رغم لي طالون، رغم لي ميور كانوا كيجيو للمعهد باش يستعملوه كوسيله باش يخرجوا للخارج. وانا من بين هذوك الناس، ولو اننا كانت عندنا موهبه وداكشي، لان هذاك المعهد كان الوحيد اللي كيخول لنا الخروج للبرا، لان كان الهدف ديالنا هو مغادره المغرب، لان سيتي اون كاستيون دو في و دو مور. خرجنا سيدي، جينا لهنايا، جينا لتطوان، جينا ماشي صغار، جينا لديجون، جينا ماشي صغار، جينا لاج دو 27 ans. بس 27 عام عاد غادي تقرا، نورمالمون راه خاصك تكون مجوج بولادك. ولا سيما كتجي تما كتشوفهم في اون فيزي لا جيمناستيك، كنطلعوا فيه ونهبطوا في الدروج. واحد كيقطع خشبه، واحد كيمخد في قرعه الماء. اون ابل سا لار كونتمبوران. دونك انا ملي بان لي داكشي بان لي تنضيع وقتي وداك الهبال، انا ما مسلكانيش. وهزيت الصاك ديالي ومشيت من جديد للطاليان. كانت الطاليان كتريكيلاريزي لي زيميغري، لا ليجي مارتيل، لا لوا مارتيل. دونك مشيت لتمايا. ان بون ماتان جي ديباركي على ميلانو. ايوا المعاناه ديالنا في ايطاليا عاوتاني معاناه، لا فين تسكن، لا فين ما كتهضرش اللغه، وباش غتبدا على الشغل ولا ما عليناش. الا كان شي خدمه يعني اللي قاسيه، راه هي المغاربه ديالنا كينعسوا في الطوموبيلات مساكين، وحنا يونانيت معاهم. ومعاناه ديالنا الله اللي غالب. داك القنصليه ديال ايطاليا ملي تمشي تاخذ شي ورقه كيتعاملوا معاك بحال سي جوست انديسكريبتيبل. ديك الظروف هذيك. هزيت حويجاتي او بو دو 4 ans، هزيت الصاك ديالي انوفو اي شوي بارتي او لوكسمبورغ. جو سمعت عليها، فيها الشغل، فيها امكانيه الخدمه وفليسات. دونك خدمت تمايا. سي لا ميم شوز. ليميغري، المهاجر، فين ما كان شي حاجه ما تسواش شي خدمه كفصه اي لي ريزيرفي بور لي. لقيت خدمه برودوي شيميك هي اللي تقبل عليا، وما لقاو شي واحد كيصبر لذاك المواد السامه الا العبد المذنب هذا. جيت لا في ترافاي لا با
dans des conditions encore difficiles. Au bout de 4 ans مرضت j'ai développé des allergies تخلي داكشي معدم وقلت بون عليه خرج مع هذا بون جمعنا اللي حسن حظ وفات شي فليسات مع الضغوطات اللي ولات في ديك البلاد سيتي انفيفابل. قلت بون كان هزيت وليداتي ودخلت بهم للبلاد قلت غادي يعني نرتاحوا في الوطن ديالنا وكبروا الوليدات تما يهضروا العربيه يبغوا يقراو في بلادهم واللي كتب الله ناكلوا مع الاهل والاصدقاء. للاسف حلم تبخر غير كتكون عندك الحسيسه راه كلشي كيدير لك هكا ملي كينصبوا عليك وكيديو لك داكشي اللي عندك عليه البيغ خرج سير جيب عاوتاني فلوس هكا كيتعاملوا مع الجاليه المغربيه في الوطن للاسف. سي اون فاش ليتير. المهم انا شعرت تمايا بكل صراحه انا جيتي با لو بيانفوني في المغرب رغم الخير كاع اللي درنا. رجع لنا بومزوي هزيت وليداتي وخرجت شريت موبيلات سرقوها ليا قدام مرجان. لا كاميرا كانت فيلمي قال لك هو ما كانش اورينتي مرجان ديال السلا. شرينا طوموبيل كونفيسكا الى ايتي كونفيسكي. ليكونومي مشات داو لينا كلشي. رجعت عاوتاني في 2005 انا وجوج الوليدات صغار يد من اللور ويد من القدام بحال اللي خرجنا في 1988. مشينا كندورو في الاوروب. السويد ما بغاوناش. الطاليان كانت عاوتاني كفاس ملي خليتها باش فتايت وجيت لهنا استقرينا في البلاد هذه الحمد لله. وني بوكو ميو الوليدات هما كبروا يعني سيتي تري ديفيسيل. المهم الباركور ديالي هو دون طون ارتيست بانتر ماروكان. بقينا مع ذلك لا في الاعمال ديالنا ولا في القلب ولا في الطبيعه مرتبطين بالبلاد ديالنا جوسكو بو دي زونكل ما عمرنا نسيناهم واخا هما نساونا. حنا انا كندير معارض فنيه وديما كنمشي كندير اللوحات ديالي كنعرضهم المغرب لي بيزاج ديال بلادي. الوضعيه ديال لي ماروكان تتجلى في الاعمال. الوضعيه ديالي سي ريفليت اوسي دونك تنقولوا اللي كاين وتندير لا بانتور فيغوراتيف يعني الفن التجسيدي لان هذاك الشيء ديال لا كونتمبوران. انا ملي جيت لديجون هادشي اللي تيديروا تما جو كومبرون با سا. اشياء غريبه لا تمت الي بصله كيدوب لا بوستور ا ليماج دي ميديا كي لي بروباج دونك ما سان بارل با. وقيل انا الوحيد ان صح القول je suis le seul qui a rejeté cette imposture. Je suis très resté attaché l'école le style اللي قرينا. كان صغيني المدير صغيني في الوقت ديال الله يرحمه المدير ديال تطوان ولاو دخلنا معاه في ديك الصراعات اللي مور ديو اي سون مام. كان كيقول لنا كوميم واحد الهضره ديك الوقت ما كناش كنفهموها. الهضره الناس القدام ديما ما كتفهمش في البلاصه حتى من بعد واللي ما وقفنا عليها. كان كيقول لنا راه اللي ما تعلم شيء هنايا ما عمره يتعلم. حنا كنقولوا برا ما نعرف شنو. جينا لقيناهم فعلا لو ميتي دو بيندر الموديل البيزاج لا ناتور مورت ما كاينش ما احسن من تطوان. ليكول ديال تطوان لان حتى كازابلانكا كانوا كيجيو عندنا تمايا يسوغو ميت نيفو كان يعاودوا سنه تيرمينال باش ياخذوا الدبلوم. سيتي با لو ميم نيفو مي لا ميور ايكول لي ميور بينتر هما خرجوا من ديك المدرسه هذيك. وهادشي قلنا في الجريده في اللوكسمبورغ ملي عدت في اللوكسمبورغ افتخرنا بديك المدرسه وبالاساتذه ديالها من بينهم عبد السلام نوار وشي ناس ماتوا وشي ناس مازالوا على قيد الحياه. بينما للاسف كاينين كيجيو ملي كتجي لهنا كيقولوا لك خلي داك الشيء اللي كتعرف دونك بحال اللي خصك دير لافاج سيرفو خلي داك الشيء اللي كتعرف. دابا غادي نوريوك حنا حاجه اخرى يعني هادشي هذا ما كيسوى والو. وي اوني بيان داكور اون فا فوار سكون فا فروندر. ايوا ملي تجي تشبر واحد الخشبه واحد جذره الشجره وتبدا تقطع فيه وتصبغوا ليا بالزرق والحمر والبيض وتحطوا ليا كناعس توقفوا وتقول لي هذا عمل. انا هادشي ما مسلكنيش. كتضحك على الجماعه ما يمكنش نمشي بحال داكشي اللي كاين. وهادشي هذا هو الدبلوم. وهاد الناس هادو كاع رجعوا تمايا اللي كيسبق كوكوت مينوت اللي كيسبق مقراج اللي ما نعرف. هادشي اي واحد يديرو ما محتاجينش حنا نقرا. الرسم هو بعدا لار سي لو ديسان اكاديميك لا ميزور المقاييس الموديل لا ريسومبلونس لا بانتور الالوان. ومن بعد الا جات شي حاجه الطراهات ملي تيكبر الواحد ويشبع فلوس كيولي يدير نيمبورط كوا. و دو توت فاسون سو كي كونت سي با سكو تو في سو كو تو اي. هادشي اللي كنت دير الجوكوندا الا كان سميتك عبد القادر ولا عبد اللطيف شكون داها فيك. ولا كنتي ما نعرف لو نو سميتك جو سي با جاكلين ولا ديبون ولا شي حاجه راه واخا تكون هي كتلويك غير بحال هكا. دونك سي سا مارش ملي ما عنده فلوس كلا مشوش. هادشي اللي كان كيقول المشتوش شحال هادي. وي سي سا مازال خدامه اليوم هذيك الامثله. دونك انا ملي تنشوف انايا شي ديالنا تمايا للاسف تيقول لك انا ارتيست بينتر وتيجي تيدير ليا علاقات ولا
دي سكيلتور سيبيانيات، اشكال ما عندها لا اساس لا راس، لا تمت بصله للمجتمع المغربي، ما عندها حتى علاقه مع جبتي شفتيها فرنسا شفتيها تما، ولكن هو الوضع ديال ريدي مايد ارمون، واحد يهرس كيهرس الفيولون الكمانجه يشتتها l'artisan je ne sais pas combien de temps دار فيها باش يصنعها، وانت تشتتها او 1000 مورسو اي tu la colles dans la toile. اه سي une œuvre d'art. شكون هذا اللي ما يديرش؟ الا كان الخراب هو ابداع، شكون هذا اللي ما يديرش؟ بون مشاو تبعوهم بداو تيديروا هاد الاشياء بحال هكا، وجاو داروا لهم غسل الدماغ، جابوها واش راهم دخلوها للمغرب، ولينا حتى حنا عندنا ها بنادم تيسبغ طنجره، ها بنادم وتيوليو تياخذوا مناصب، وتيوليو وهما اللي تيجيبوا الجديد، لان كل ما غير تجيب شي حاجه من برا راه صافي، راه كاين شويه ديال المعقول وشويه ديال واخا الفن، واخا دو توت فاسون الباب مفتوحه ولات لامبوستور، اليوم هذا الباب هذا ما تحتاجش شي ديبلوم ولا تجي تتجخم جوج ثلاثه ديال الالوان وتتمشي هي كتولي فنانه، كيجيبوا عندها الميكروفون كيجيو عندها كتولي فنانه. وكي كاصيبنا كيهرسونا حنا الفنانه اللي الاصليين اللي عندنا الفن تيجري في الدم ديالنا، واللي حنا حياتنا كلها في الميتي، كان لامور ديالنا لهاد لاغ يعني سون ليميت دوبي لاج دو 5 ans. حنايا جو ديسين كم ما عندناش الامكانيات، كنا كنرسموا على فوق كاريط ديال البقال، كتمشي تشري التحميره ولا الكامون كيعطيك داك كوتي، ربما كتلقى فيه شي طرف هكا بلون هكا ولا شي حاجه، وكتدير الدار وترسم فيه بحال هكايا في القنيات دونك لي ظروف، دونك كيخرج داك الشيء داك لاميرتيم كلها كتخرج في الفن، لان الفنان الحقيقي هو اللي كيسوف، الا ما كانش لا سوفرونس العمل والو ما كيعطيش. وكيبان في العمل، لان العمل ملي تيكون ولاد بابا ماما رغم عندهم الامكانيات، رغم عندهم كتلقى الاعمال ديالهم ليجي ريح. سي مغار الله يرحمه كانوا الاستاذ ديالنا كان كيقول لك واحد المره وريته واحد اكواريل، سيتي بيل اكواريل، مشى خليه في الريح، وديجا سيتي بيل اكواريل، كون يشوف اليوم شنو كيديروا. وكان كيعلمونا هي بالغمزه، كيجي كيقول لك هيدا باف وسير فهم شي حاجه انت وسا باس، سيتي حيت الا ما غاتجيش منك لا راه ما كاين والو، خيري لان الميساج تيجي من القلب، الا ما كانش القلب ولا العقل فيه شي حاجه راه ما اون با تونس. سا سي دي شوز كي سون سامبا، ماشي بحال الكوزينه ولا الخياطه، هادشي سي ان دون، لان في العين كتخدم والقلب والدماغ، و سي اون كيستيون دو احساس، والا ما عندكش الاحساس والو. ان القلوب هي اللي كتحس، لو كور ابري لا مان سي ان انسترومون كي في لو ريست. اليوم ولا كلشي فنان، ولا ليست انترمينابل، ويسون معروفين واهلين فلان وفي الحقيقه المستوى ديالهم. مي الناس للاسف عاوتاني الثقافه ديالنا، الفن بدا في فتره ماشي كثيره، جو سي با نصف قرن ولا شي حاجه عندنا، والناس ما تيعرفوش بزاف هادشي، يعني سي فاسيل لي ترومبر، سي فاسيل تيجي واحد تيدير ديكوراسيون، تيدير زابيات، تينقط بحال هكا ارتيست وتيولي مدير معهد ولا جو سي با ولا متحف ولا شي حاجه، مين شكون اللي غادي، شكون الكريتيك؟ النقد ما كاينش، والنقد عندنا دوك النقاد ديالنا ماشي منقاد، هذوك بحال النقافات، الا عطيتيه الفلوس يبدا يمدح فيك، اش كيقراها دايره لا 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 ودرس في فرنسا، الدراسه في المغرب راه تعلمنا فيها شي حاجه اكثر من فرنسا. حنا عندنا واحد الديفو كبير، حنا كنحقروا راسنا بزاف، قبل ما حقرنا كنحقروا راسنا، ما بغيناش نفهموا واحد القضيه بلي كاينه امكانيات باش الواحد يتطور، ولكن كلشي منا حنا، الا ما بغيناش نفهموا هادشي ما غادي نفهموا والو. راه كاين صناع، كاين حداده، كاين في جميع الاطر، كاين معلمين، كاين مهندسين، كاين اطباء، عندنا ناس اللي رغم الامكانيات الضعيفه والمنعدمه احيانا هكاك وتيخدموا وتيعطيو شيء من لا شيء. مالوغوزمون ils sont pas reconnus à leur juste valeur، on donne l'importance à celui qui l'a pas. المهم باختصار الوضعيه ديال الفنان كتبقى هي في المغرب، راه مساكن الفنانه قدام اللي تنسمعوا عليهم، اللي مريض، اللي ما لقاش باش يتعالج، اللي حتى لينا هادشي غيبقى. وحنا جينا هنايا عاوتاني الدبلوم ديالنا وداك الشيء، تنسعاو هنايا، تنسعاو رزقنا، ماشي تنسعاو شي حاجه، تنسعاو رزقنا باقي ما بغاوش يعطيو الناس، ما يجراو علينا يبنوا اللور ويبنوا القدام، وعينا المسوسه العظم. هذا هو اللي غادي يكون خير الكلام ما قل وخير الوصال. السلام عليكم.